أنا آية تبع ILO. المنظمة عاملة معرض اسمه يدويات البحر الأحمر. المعرض ده أساسا موجود في الغردقة، محافظة البحر الأحمر، بتبتدي من أول راس غارب لحد شلاتين. احنا بنساعد الجمعيات ان احنا بناخد منهم المنتجات بتاعتهم الهاند ميد، بنساعدهم ان احنا بنسوقها لهم، والمنظمة كمان بتساعدهم ان تطور من المنتجات دي بتاعتهم. ما هي ديت المنتجات بتاعتهم دي منتجات محافظة البحر الأحمر. وديت في بعض الأفكار طبعا المنظمة بتجيب لهم ناس يدربوهم، يعني في بعض الأفكار داخلة جديدة زي اللي هو القماش في الكروشيه ده والحاجات الشيفون في الكروشيه، ان هم بيطوروا من المنتجات بتاعتهم.